عليكم من سنين سنين، ومن ذهب الفضة والسر اللي تخبي في سنين، من حكاية كانت كتغفو في حضن الليل وصحات مع نسيم الخيال والدليل. قربوا قربوا يا سامعي الحكاية، راه الباب تفتح والكلام بدا يتسرب بحال ندى في الدراع. ايوا نقولوا بسم الله ونفتحوا كتاب زمان جميل، لكن فيه حكايات تشد القلب والعقل، فيه اللي يضحك وفيه اللي يبكي، وفيه عبر ما يعقلوها غير اللي يفهم المعاني. من بين خطوط الليل الساكنة، حيت الزمان يهمس بالأسرار وتناطر الحكايات بين الضلال، ويظهر الزهر الفضي يكشف عن أسرار دفينة صادحة بالصمت اللي يشق طريق الألف حرف لم تلمسه يد البشر. حكاية تبدا بالخطوات خافتة وتكبر من الصمت، تتسرب من تنسيم خفيف. شدوا الأنفاس وخليوا القلب يسمع، حيت اللي جاي غادي ياخد بكم بعيد بعيد. ايوا ديروا السماعات في الودن وعطيوني قلوبكم نقية. ايوا نبداو على بركة الله. وكان حتى كان اللهم صل واحد الزمان عليك كان رسول الله. في دوار صغير وسط الجبال كان واحد الراعي سميتو يونس، مسكين يتيم ما عنده لا ام لا اب، وعاش حياته كلها غير مع شوية ديال الغنم وواحد المزمار ديال الخشب كيحملو معاه فين ما مشى. كل عشية منين كتغرب الشمس كيطلع لهضبه عالية فيها شجرة قديمة واقفة بوحدها، كيجلس تحتها وكيبدا يعزف نغمات حزينة كتبكي الحجر قبل البشر. الناس ديال الدوار كيقولوا باللي الهضبه مسكونة وباللي اللي كينعس فيها ما كيرجعش، ولكن يونس ما كان كيخاف لا من جني لا من ظل، داير صحبه غير مع الريح. واحد الليل القمر كان غير داير الضوء بحال النهار والضباب طايحة من السما، وها هو بيشوف من بعيد ثلاثة البنات جايين وكل وحده فيهم شاده الشمعة كتشعل بنور بارد، ماشي بحال نار العافية ولا ضوء القمر، الضوء كيخلي القلب يرجف. قربوا ليه بخفة وثيابهم كيطيروا بحال الريح، حتى وحده فيهم قالت ليه بصوت خفيف بحال الهمس: علاش كتعزف داك اللحن الحزين كل ليلة ايونس؟ بقى ساكت ومن بعد قال: حيت ما كيسمعني حد غير الريح. ضحكات الكبرى وقالت: حنا سمعناك وجينا باش نعرضوا عليك عرض، الا مشيتي معانا الليلة غادي نوريك شي حاجة ما عمر عين شافتها، وغادي تعرف علاش الحزن ساكن في قلبك. يونس تردد ولكن حس بشي حاجة كتجبد فيه بحال المغناطيس، مشى وراهم في الغابة، والغابه كحلة غير شموع اللي كينور الطريق بنور غريب. سمع همسات وسط الشجر وشاف عيون كتراقب من بعيد، حتى وصلوا لواحد البحيرة ساكته ما كتعكس لا قمر لا سما غير الوجوه. قالت ليه وحده منهم: شوف في الماء وقول لينا شنو كتشوف. شاف يونس وبدات الصور كتبدل قدامه، شاف مو كتبكي، من بعد شاف راجل ما عرفوش شاد سكين، وشاف الغنم كيجري والنار شاعله في الدوار. غوت وقال: شنو هذا؟ هادشي ما وقعش. بقات لي في الوسط قالت ليه: هذا اللي غادي يوقع الا ما اختاريتيش طريق الليلة. حنا بنات الليل وهادو شموعنا كينوروا الطريق للي تايه، ولكن كل ضوء عنده الثمن ديالو. سولها وهو صوت مخفوق: وشنو هو الثمن؟ جاوبات الصغرى وعينيها كيضويو: قلبك. يونس بدا كيرجع باللور ودموعو طايحين، شد المزمار وبدا يعزف نفس اللحن اللي كانت كتغني مو ديال الصغر ديال الامان. فجأة الارض نزلات والبنات دابوا في الدخان والشموع طاحوا وحده بوحده وانطفاو. في الصباح فاق يونس تحت نفس الشجرة، ولكن لقى حداه قلادة صغيرة معلقه فيها خريطة محفور بحروف ما عمر شافها. رجع للدوار وتبع الخريطة حتى لقى مغارة عامرة بالذهب، كانت مملكة قديمة منسية عاود بيها بنى القرية ودار دار الكبيرة، ولكن ما بقاش يعزف في المزمار نهائيا. اما الشموع ثلاثة كلشي اللي كيطلع الهضمه من بعد كيقول شاف ضو بارد كيلمع في العتمة. من داك النهار ما بقاش شي حد يسمع نغمات الزمزمار، ولكن الضو البارد باقي كيطلع في الليل وبنات الشموع كيتسناو الراعي جديد. ايوا وانت الا سمعتي الريح كتغني فوق الهضبه ما تمشيش ولا تمشي، لكن خلي قلبك موراك. حكايتنا سالات، لكن الليلة كيخبي حكاية كتسنى اللي يسمعها. ايوا خليتكم على خير، الحكاية الجاية ان شاء الله. ما تنساوش اختكم واحد j'aime و partage والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. باش يوصلكم كل جديد باذن الله.